يلا حقي، شو تسوي؟ هذا امر بيد رب العالمين، بعد شو نسوي؟ الحمد لله الشكر، الحمد لله الشكر، الحمد لله الشكر. صح صعب. السلام عليكم. حياك الله بزحتك. اخوي. استريحنا استريحنا بزحتك، استريح استريح، حياك الله حياك الله. يا الله. يا الله، مساكم الله بالخير. جزاكم الله بالخير. جابك يا اخوي، طريق بعيد والمسافه. اي والله اخوي جاب. جابك، الحمد لله والشكر. الراح راح، وانتم كل من عائلته وكل من بيته وحده وعايفين شغلكم، الحزين بالقلب. وانا رايدك اليوم تطلع على باب الله وتشوف شغلك، وعندنا امور لازم نصفيها اخوي. فهاي حالتكم انا ما عاجبتني، فجيتك من ذاك المكان لهنا. والله اخوي يا ريت، بس المشكله الام اذا تروح من البيت ينهدم البيت، وفوقها ابوك.